باب المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Chapter: A Muslim is the one who avoids harming Muslims with his tongue and hands. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن أبي السفر وإسماعيل عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. قال أبو عبد الله وقال أبو معاوية حدثنا داود عن عامر قال سمعت عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عبد الأعلى عن داود عن عامر عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. Narrated Abdullah bin Amr. The Prophet said, "A Muslim is the one who avoids harming Muslims with his tongue and hands. And a Muhajir immigrant is the one who gives up, abandons, all what Allah has forbidden." Sahih al-Bukhari 10. If you like today's Hadith, subscribe our channel for Hadith updates. Also like our today's video.